ما يعطيلكش. فهمتي ولا لا؟ ماشي انت قلتي لي فوبيا فوبيا فوبيا، فوبيا. خويا اسمح لي يا ودي، يسكنوا لي. ما كان والو خويا، الا قدرنا، شوف، الا قدر اللي قدرت عليه ان شاء الله. راك في لوساندي حبيبي، نشوفوا كيفاش نعاونها وخلاص. واش راح ندير؟ قلت لها اباك هذاك المراة كي طمعوها بكري يخرج لها وحم هنا في ال corps تاعك، زعما ماشي ليك، لوليدك يخرج لها. واش اذا القطة حبطت منا معناتها راكي تقولي في الصح، اذا حبطت منا القطة معناتها كي تكذبي. يلا. نحي الشاب القطة. ما عمش ضابط. ما اكسبتاتش، ما اكسبتاتكمش حتى القطة. القطة ما انا استناو القطة خويا. دوك اذا هبطت منا تدي 20 مليون، اذا هبطت منا تعطيو له انتم 20 مليون. 20 مليون. القطة ما حبش تهبط، القطة وما فهمتش يا مان، هبطت direct من ظهري direct. يلا حسبي نرميك، يلا روحي عندك. اي bon، من بعد نشوفوا ساهل، نشوفوا الحل ان شاء الله. السلام عليكم، تهلاو في روحتكم. شاوي خويا معرفة خير، خويا العزيز لو معك خوه، ربي يحفظكم. انا العبدو، السلام عليكم، ومن بعد نشوفوها بالك فيها خير. ما تهضرش فيها كلام ماشي مليح باش ما نزعفش عليك. السلام عليكم، bye bye، يلا سلام عليكم. يلا يا خو، يلا انطلق قمر، bye bye. كي كنا وكي رانا خوتي خوتي، ماشي كاع الناس، ماشي كاع ما أنا. قال لك دير روحك طنح وخلاص، دير روحك بغل واستغل، دير روحك بغل واستغل وخلاص، بلا ما نهضروا والقوة في الكلمات وانا عندي الحق. هادو شغل نمل، وانا نمل ما نعفسهمش، نبين روحي قدامهم بلي واو باش يديروا لي record فوبيا عنده الحق وقال لهم كلام وهذا هو اللي كان لازم، وهضرت في بلاصتنا وبرد لي قلبي. نبرد لك قلبك نبان مقود نبان مسموم. هادو راهم في level واحد اخر كاع، ما على باليش وين راهم واصلين. باش بنادم يقدر طفلة زوج تاع صباح مرتو بالجوف حكاية وطاك طاك وباك باك والاخر ومنا باش نهضروا لا بزاف. ربي يعافيهم ان شاء الله وربي يعافينا من الاخر.